وبركاته. متتبعي قناة كاميرا العيادي أو قناة فوتوغراف العيادي، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي كتشوفوا اياكم. هذا الفيديو هذا تصور البارح في واحد المنطقة كتسمى بواد درعا بجماعة تويزكي بإقليم أسا الزاك. هذا اليوم الثاني من الحصاد ديال المحصول الزراعي ديال هذا العام هذا ديال 2025. كما كتعرفوا الأغلبية يعني ديال المناطق خصوصا الجنوب بالمغرب عرف يعني تساقطات مهمة مطرية في الشهر 9، يعني شهر 9 الفايت، سبتمبر الفايت، ما شاء الله اللهم بارك. هذا سيدي اللي علق على هذا الفيديو هذا قال لك 10 سنين هذه، قال لك 10 سنين هذه ما عمر، يعني هذا ما عمر بحال هذا، بحال هذه يعني الأجواء كانت في ديك المنطقة. اللهم بارك، الحمد لله على كل حال. إلا كاين الماء راه كاين الحياة، ما كاينش الماء راه إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله على كل حال، ولئن شكرتم لأزيدنكم. اللهم بارك، الحمد لله على كل حال. تبارك الله تبارك الله، اللهم بارك، اللهم زد وبارك. إخوانا الشيء.